هاي حنان، وجهك راه يبان. جيناكم دخله خفيفه. انا ما يجوش وجيتي شعرك يبان زعما ما يجوش. بالنسبة لي شيرات، وراكم؟ كي درتو؟ وراكم؟ هاني جيت للترك، ماشي قلتو سليمة بيني وجهك وكان ها وراكم تلايمو. سليمه، شوفوا الله بلا يطلع بيك ولا لا. هيا هاي ما بتشوف الله ولا يبغى يطلع بيا ولا لا. هيا نشوفوا دروك اللي يبغوني واللي ما يبغونيش. اي وحده تفرج فينا. لا لا، دركي في terminer وعاودي رجعي، دركي في terminer وعاودي رجعي، ما تسيبي طالع. هاي شيرات، السلام، السلام عليكم، على سلامتك. الله يسلمك، الف مبروك، الله يسلمك عمري. سليمة العجوزه، انت ما تشوف سيدي التليفون. يا عمري، مبروك عليك حبيبتي، ربي يهنيك حبيبي. الله يسلمك، ربي يبارك. الف مبروك، ربي يخليكم شيرات. سلام سلام، هاي الف مبروك شيرات. تقريبا غادي نسبريمو live شيرات ياك. سلام حبي، ربي يهنيك ان شاء الله. الله يسلمك عمري، يا عمري والله لا فرحت لك. الله يسلمك حبي، ما عنديش نسمعو والو، وما نطيقش نهضر. العجوزة الشنطة راهي معايا. حرمت عليكم والله. حرمت عليكم والله. عاد شيرات، يا عمري حنان، الف مبروك. تهني خصي كي زهره تقول اختي. الله يسلمك عمري، والله العظيم ربي يسخر لك، امين، ربي يسخر لكم كامل الشيرات. واللي قالت لي البارح دعي لي الدريه الصالحه، راني دعيت لك اختي، وربي يفرحك ان شاء الله بالدريه الصالحة انت وكاع الناس. حنان شابه ما شاء الله. الله يسلمك عمري حنان، الحب الف مبروك الصحة، رانا نسمعوا مبروك سليمة العقوبة الدريه الصالحة حبيبه، امين يا رب. الف مبروك، ربي يهنيك، امين. سليمة ربي يحفظك، فرحت بزاف. الله يسلمك، الف مبروك سليمة، ربي يهنيك. هيا الشيرات حاولوا تطلعوا ال live، ها اول مرة نخرج معاكم. عارفه كيفاش تبان هكا هكا. ها بصحتك عمري، تستاهلي. سهيلة نتلاقى. مبروك عليك سليمة، ربي يكملك بالخير، امين، ربي يهنيك ان شاء الله. مرحبا، الله يسلمك اختي، ديري النية وربي يكملك، امين امين. انا ما انا جبتي الشكوى خيمة راه عمر fond de teint كاع رانا مع لا لا تاعي ماشي fond de teint الاخر pommade. الحمد لله اللي وصلتو بخير، والف مبروك سليم. الله يسلمك، ربي يخليك. حي هات شوية، هات شوية. تهبلي شابه سليمة، قولي العجوزة نحكمو نتفك وما خلينا نديرو. قال لي انا عجوزتك نحكمك نتفك. عقلو عقلو شي. الف مبروك سليمة. سليمة انتي بنت خالة فاطمة واختي، ربي يهنيك، كلش مبروك ان شاء الله. تهبلي شابه سليمة، مبروك الصحة، ربي يهنيك. بارك سليمة، الله يفرحك ويهنيك، مبارك عليك. الله يسلمك، الف مبروك، ربي يهنيك سليمة ما شاء الله شابه تهبلي. الله يسلمك خواتاتي يا عمري ما شاء الله، الف مبروك، الله يسلمك، ربي يهنيك اختي. تشبهي لفاطمة، تقول قالت لك تشبهي، قالت لي تشبهي لفاطمة، تقول صح ماشي بصح شتي شحال من خطره يبقاو نقول لك تشبهي لها. الف مبروك سليمة، بالبركة عليك شابه ما شاء الله. الله يسلمك عمري سليمة، فتحي قناة هرجي لك شو شحال العجوزة الشلطه. ايوا نحكم قناة، ها قالوا لي فتحي قناة كما تجيب العجوز الشلطه. الحمد لله اللي وصلتو بخير. الله يسلمك عمري، زيتك ما ملتي شابه، الله يبارك. الله يسلمك. جات معاكم فاطمة، لا طبقت المدجاج. الف مبروك، ربي يدوم هناك اختي، عقوبه لديري صحة. راهي حاطه اظافر واقع رانا دايرين حبيبتي. السلام قبيل واحد الدين. هي راه شحال طلع، شتي شحال يبغوني؟ ها ابخي ندوزو. قولي تغميلي وعاودي رجعي. هاني جيتي غير انت حنان وعمر وعمي تواتي دوك يجي وانت سليمة تهبلي حلوة كي السمرة، ربي يبارك الله يسلمك عمري. سليمة فرحت لك بزاف تستاهلي، راجل يشبه راجل فاطمة، واو فرحنا لك، ربي يخليك ويهنيك. روح انا اخت فاطمة ليك، واو شكون اللي راه في الموضوع؟ حنايا كيف وصلت شبه دابا فضيلة حنان. قالت لي زعما، قالت لي ربي يعوضك وان شاء الله الزوج صح. قولوا ان شاء الله يا ربي المرة هذيك شوية العزبات. وان شاء الله. ودعيت لي وحده قالت لي البارح في ال live عند سهيلة، قالت لي دعي لي الدريه تكوني في الطيارة. دعيت لهم كاع والله. بنتي من قلبي ربي يهنيك ويعوضك ان شاء الله. ان شاء الله باريس وين راح هذه جزء حنان. مبروك سلوم، مبروك فرحنا لك، الله يسلمك ربي يخليكم. عائلة هايلة يا عمري، بالبركة عليك. شوفوا الشيرات كاع اللي فرحتوا لي، merci beaucoup، ربي يخليكم لينا وربي يفرحكم نتوما ثاني. الحاجة اللي في قلوبكم ربي يكملها لكم. الله يبارك فيكم. ربي على ماما والله درتها هي عليك حنان. عليك وعيد الشيرات انا دروك نخليكم نروح مع فاطمة وبعدين في الدار نديرو لكم. والله لا بنت صايب راهي حاجز الشرطة. لا تعرفوا شا قالت لي، تعرفوا شا قالت لي عندها الصح mais كوبيت، قالت لي العين. فهمتوا خواتاتي؟ قالت لي normal شواله، قالت لي العين، قالت لي على ديك وراجلي ما ولدي ما بغاش. قلت لها وانا شحال عندك الصح. قالت لي او مقر وصلنا حتى للدار ولا شوفي لا لا دروك دوك نروحو نجيبو نقارعو البابا دروك. اي ها العكس كيف؟ لا هكا. ايوا بالك غلط. كاش كاع الشيرات خواتاتي. فاطمة لا راك غلطه، يديروا هادي ومن بعد يديروا هادي. لا يديروا ديك تاع البوجه هي الاولى. ميما كان دايرة l'alliance ومن بعد دايرة la bague. هي قلبيها هكا الله يرحمها. ما تستناوش عملت بابا. قلت لكم في مطار واحد اخر، فهمتوا؟ سما بابا رايحين نجيبو في مطار واحد اخر الشيرات. لا هكا. Camı sandım, camı sandım. Kapanmadı. Bekle, bekle açma kapıyı. لا حسيتها ثقة، حسيتها ثقة. حطيت لكم الفيديو تاع الشيرات روحوا شوفوا. روحي درت لك هنايا ثقة. دوك تحلي لي منها تما ما كاش. البنات انا خليكم غادي نروحوا نشوفوا بابا ونجيو. صاي الشيرات من نوصلوا عند بابا ندير لكم live، عند بابا ندير live، ما كاش اللي يحكم فيا. صاي البنات عندها الحق العين حقوة والله العظيم. ابي كلها خمه. تمام ها اشتم في صبيحة وانيشان في صبيحة. Efendim Ali Bey'e söyle de ortaya gelsin ya. قال لك روحي اقعدي هنايا. جي Bizi de mama koymazlar. Evet. Ben Zeynep'i tanımıyorum Zeynep'i. Vay, o arada. Yapacak bir şey yok. İşimiz شي دوك نعاود لكم بعد.